شو بتشبهك؟ يعذبك فيني شوف الأستاذ. ترك كل شيء وقرر يفتش عبيه. حسسني إنك بيي، أنا بحاجة لك حد. مش رح تخبري لبيك؟ أنا خايف عليكي مش أكتر. مش ناطريني لأرجع من فرنسا لينتقموا منك، كان فيهم ينتقموا منك ومن وسام. نحن ماسكينه لوسام بخوانيقه. إذا سألتك أكيد رح تقول أنا مسافر معك. أنا بدي أحسك حدي، هيك بحس بالأمان. آخر الليل. يلا تحرك. ويوميا بعد الأخبار على MTV.